السلام عليكم، مساء النور خالتي، ان شاء الله راكم ديما لاباس. كما راكم تشوفوا، قدر الله وما شاء فعل. مرحبا بربي، الحمد لله على كل حال. خويا عقبه. خويا، ناس بكري قال لك: الذيب يقعد ذيب تقعد نيته مخدوعة، والكلب يبقى كلب لو كان يمشي مع السبوعة، والصيد يبقى صيد لو كان يتربى مع الضباع. خويا، تحية كبيرة للرجالة اللي يخدموا بذراعهم ويجيبوا الخبز بذراعهم وين ما كانوا. احنا نقولوا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. وكثر خيركم وبارك الله فيكم اللي خليتونا 5000 هذه نبلوا بها ريوقنا ونعاودوا ننوضوا من المصيبة هذه اللي راكم تشوفوا فيها. خاوتي مارثا، ربي يبارك، الحية منورة، خضراء، التفاح، الدنيا. خويا، كثر خيركم وبارك الله فيكم، وكثر خير الرجالة اللي وقفت مع خويا حسام في المصيبة هذه. راهو التاريخ، التاريخ ما يرحمش، التاريخ راهو ما يرحمش، والله ما يرحم. الجماعة هذو اللي راكم تشوفوا فينا، تفكروا واش دار فيكم حسام حاجة زينة، تفكروا واش فرحكم حسام. والله غير راكم دايرها زينة حسام، قسما بالله. ربي يعطيك خويا العزيز، والله غير ربي يعطيك وكثر خير الرجالة. dédicace لخويا دحا، روح يا دحا، ربي يعطيك ان شاء الله واش تتمنى. dédicace ليك خويا دحا، بارك الله. ربي يعطيك دحا، والله لا ربي يعطيك دحا. وكثر خيركم خاوتي وبارك الله فيكم. وبارك الله فيكم اللي عيطوا لي، عيطوا. هذه هي، والله غير يعجز اللسان عن التعبير، قسما بالله. حسام، ربي يعطيك خويا، ربي يعوض خويا ان شاء الله وخلاص. هذا واش نقول. شكرا.